المدرسة قالت لي اهتمي بدراستك. طبعا هسه راح اهتم بدراستي. اول شي وهسه انا راح اهتم بدراستي. بعدين يا ربي هسه انا راح اهتم بدينا وبدراستي. هاي الماسك قاعد يصور شوي. طبك مرض، يلا مو تتملعبين، يلا جيبي. راح يخلص. والله جاي تتملعبين. قاعد اهتم بدراستي، قاعد اصير شاطرة. مدتك ومدة دراستك. هسه الثاني ينشف. هاتي خلينا نخلي له ماسك الشفة. ايه يبغى يفتح. هذا مال خلاط سوداء. عاداتنا وتقاليدنا. بنات اهم شي دراستك، لا تعوفون دراستك رجاء رجاء، ترى هي مستقبلك. خليها خليها جيبي جيبي، خلينا نخلي لها حمرة. قلت شو هذا راح يخلص والله. يا كنار، هاي سد المقطع راح يخلص المكياج. لا مال الحواجب لا. هاي هاي.